السلام عليكم. أسعدتم أوقاتا أصدقائي الأعزاء. تكلمنا في حلقتنا السابقة عن تعريف البروتينات وبنيتها الكيميائية، وسنكمل اليوم بالحديث عن تخرب هذه البروتينات أو ما ندعوه بتمسخها، بالإضافة إلى ذكر وظائفها ضمن الجسم وتحديد كميتها المطلوبة يوميا. هيا بنا. إذا كما قلت لكم سنتكلم الآن عن تمسخ البروتينات. إذا عندما نقول أو عندما تسمعون بهذا المصطلح التمسخ، فهو المقصود به التخرب، وأيضا من الممكن أن نقول الطي. إذا طي البروتينات أو تمسخ البروتينات أو تخرب البروتينات، نجد أن كل بروتين له شكله الخاص وبالتالي نوعه الخاص، وكما قلنا في الحلقة السابقة الوظيفة مرتبطة بشكل كبير بالبنية. إذا سيكون لديه وظيفته الخاصة حسب أنواع الحموض الأمينية المشكلة له وكيفية توضعها وارتباطها والروابط التي تستخدمها. وإذا حدث تغير في درجة الحرارة وبهاء البيئة المحيطة التي يكون البروتين ثابتا عندها، أو عند تعريض هذا البروتين لتفاعلات كيميائية أو فيزيائية، فذلك من الممكن أن يؤدي إلى تمزيقه وتعطيله وفقدانه لشكله الثالثي أو الرابعي ورجوعه إلى بنيته الخيطية التي هي عبارة عن تسلسل بسيط من الحموض الأمينية المرتبطة ببعضها البعض بروابط بيبتيدية كما قلنا في المرة السابقة. فنقول عن البروتين الذي فقد بنيته الأرقى ولكنه احتفظ ببنيته الأولية بأنه قد تمسخ. وما يهمنا هنا أن البروتينات المتمسخة تكون عادة غير وظيفية، وبالنسبة لبعض البروتينات فيمكن أن تقوم بعملية تعيدها إلى شكلها الأصلي بعد خضوعها لعملية التمسخ، أما بقية البروتينات لا تستطيع أن تقوم بذلك. والمثال الأشع لعملية تمسخ بروتين غير قابلة للعكس أو الرجوع هي طهو البيض المقلي، حيث أنه عند إحداث عملية القلي يتخرب بروتين الألبومين المتواجد في البياض السائل للبيضة ويتحول إلى الطور الصلب ويتمسخ بالحرارة المباشرة، ولا يمكنه العودة إلى ما كان عليه حتى بعد تبريده. نذكر الآن وظائف البروتينات في أجسامنا. تلعب البروتينات العديد من الأدوار الهامة في أجسامنا، حيث تكون أنظيمات تتوسط وتحفز تفاعلات كيميائية، إضافة إلى أن لها دورا هاما في التنظيم الاستقلابي، كما أنها تقوم بتزويدنا بالطاقة والتي تبلغ 4 كيلو حريرة لكل غرام منها. والدور الأهم لها بالنسبة للرياضيين وبناة العضلات هو أنها تبني وتجدد أنسجة العضلات وتلعب بالتعاون مع الكربوهيدرات في الابتناء العضلي بعد إحداث مقاومة برفع الأثقال وتدمير الأنسجة العضلية. والسؤال الذي يطرح نفسه: كم من البروتين يحتاج جسمنا يوميا؟ تنصح الأكاديمية الوطنية للطب البالغين بتناول ما يعادل 18 جرام من البروتين لكل كيلوغرام من وزن الجسم يوميا. فعلى سبيل المثال يحتاج شخص وزنه 90 كيلوغرام حوالي 72 غرام من البروتين يوميا. ولنتذكر هنا أن هذه الكمية هي الكمية الدنيا، أي من يرغب بأن يقوم ببناء عضلي وتكبير لحجم العضلات فعليه أن يقوم برفع هذه الكمية، وسنشرح ذلك في مقاطع فيديو وحلقات أخرى. إذن نحسب، أعيد للمرة الأخيرة، كيف نحسب الكمية الدنيا من البروتينات الواجب استهلاكها يوميا والواجب أن يتزود بها جسمنا يوميا. إذن كل 18 جرام من البروتين يتطلبها الجسم لكل كيلوغرام من وزنه. إذن
نحن كم هي الكمية الواجب توافرها في حال كان وزن الشخص كذا. 90 هنا نضرب إذا الطرفين بالوسطين، 90 80 70 أيا كان وزنه نضعه بدلا من هذا الرقم ونقسم على 1. لا داعي لهذه العملية، إذا فقط نقوم بضرب 0.8 بوزن الشخص فنحصل على الكمية الدنيا بالغرامات من البروتينات التي يتطلبها جسم الإنسان يوميا. شكرا لحسن استماعكم، وإلى اللقاء في حلقة قادمة.